كنا عارفين وعقلنا باللي فاش كتبغي تصيفط شي فلوس لعمتك، اول شركة ولا اول service كيطيح لك في بالك هو كاش بلوس. وكنا عارفين بلي كاش بلوس متخصصة بما يسمى بال fintech، تسهيل الاداء وتحويل ديال الاموال. ولكن اللي ما عارفينش هو ان كاش بلوس يوم 28 اكتوبر 2025 حطات officiellement son dossier au sein de l'AMMC، اللي درت عليها déjà واحد la vidéo، قلت هي المتكلفه ب la régulation ديال ال marché boursier، يعني هي اللي كتجيري ال marché boursier. Donc حطات ال dossier ديالها علاش؟ باش دير واحد l'introduction en bourse. اذا كاش بلوس ربما من هنا لقدام غتولي رسميا شركة موضوعه في بورصة الدار البيضاء. هادشي داخل في la stratégie اللي لونسات كاش بلوس اللي سميتها لايف بلوس، واللي داخله في ال renforcement، اي تقوية الوضع ديالها في السوق المغربي، وكذلك الانفتاح على العالم الخارجي، واللي من بين les actions اللي دارت هي ال partenariat الاخرى مع باي بال. المهم، واش الاستثمار في كاش بلوس، واش في شي ارباح؟ واش الشركة ممكن ان نصور منها فلوس بزاف؟ واش ما كاينينش شي امكانيات ديال حوايج اللي تقدر تتعارض مع الشريعة الاسلاميه؟ الا بغيتي تعرف اكثر، دخل المنصة ديالنا باتريون، غادي نديروا واحد البودكاست عليها ان شاء الله، ونشوفوك في الفيديو الجاي.